مستحيل راح تلقون انجح من طريقة هاي العجينة، بحيث سويت بيها صمون كهربائي ينافس كل الافران ولا اطيب منهم ب100 مرة. ما اريد احمد بيه لان هو شكله وحده يسولف. وسويت بيهم اطيب لفات زنجر. للعجينة راح استخدم كوب مي دافي وخاشوقتين شكر وخاشوقتين روبة وخاشوقة ونص خمرة. بعدها انزل بيضة و4 اكواب طحين وخاشوقة صغيرة من البيكنج باودر وخاشوقتين نشا، وابدي اعجن بيها. اذا تحتاج بعد مي راح اضيف بالتدريج لان اريدها شوية لينة. بعدها اضيف الملح والزبد. بالصمون الكهربائي ضروري تخلونها تختمر مرتين، فهنا أنا خمرتها وراح ابدي اشكلها. وبعد ما شكلتها راح اخلي بصينية ثانية مي حار واخمرها مرة ثانية، وابد لا تهتمون للوقت، خلوها تختمر على راحتها بحيث اريدها تنفش وتاخذ راحتها بهذا الشكل. ادهن وجهها بالمي وادخلها للفرن. بعد ما تتحمر بهذا الشكل راح ادهنها بالزبد. وهسه تعالوا وياي خل اسولف لكم عن المنتجات اللي توفرها شركة الساجد من دجلة والزعيم، بحيث كل مرة اجربهم ويصدموني بالطعم والنكهة. منتجات fresh ومذبوحة على الطريقة الإسلامية. وإذا وصلتوا لهنا من الفيديو ضروري تخلون like وتضيفون الحساب إذا بعدكم ما ضايفينه.